السلام عليكم. معكم أستاذ ديال الفيزيك أسامة. دونك اليوم إن شاء الله غادي نبداو أول حصة مصورة على شكل فيديو. دونك هاد الحصة هادي دابا بالنسبة للناس ديال طرون كومان اللي كيقراو عندي تي سي 1 و 5 و 7. دونك الدرس اللي غادي نشوفو اليوم، دونك لا ليسون ديال اليوم سي لا طونسيون إلكتريك. دونك تتم البروميير ليسون اللي شفنا في الإلكتريسيتي اللي هو لو كورون إلكتريك كونتيني. D'accord. Donc, on va commencer par définir c'est quoi la tension électrique. Donc, tout simplement, la tension électrique, c'est une différence de potentiel. هي فرق في الجهد الكهربائي. Donc, شنو هو هذا الجهد الكهربائي؟ شنو هو le potentiel électrique. Donc, dans un dipôle ثنائي القطب، ومن تنقولوا ثنائي القطب بحال هذا. Donc, أي composante électronique عندها deux bornes، عندها جوج ديال الأقطاب كتسمى dipôle. D'accord. Donc, في هذا البول A كاين ان بوتنسيال الكتريك اللي غادي نوطيو باش غنوطيو ب في ا. داكوغ. لونيتي ديالو شنو كتكون الفولت. صافي. دونك شنو هو هذا البوتنسيال الكتريك؟ دونك هذا البوتنسيال الكتريك اي ليي بار ليتا ديال لا شارج، باسكو اون ا فيو دو تيب ديليكتريسيتي، سوا الكتريسيتي بوزيتيف او بيان الكتريسيتي نيجاتيف. هاد ليتا بارابور ا كوا؟ بارابور ا اون ليتا دو ريفيرونس، بالنسبه لواحد الحاله المرجعيه. دونك كتعطينا واحد البوتنسيال الكتريك. وبيان سور لو بوتنسيال الكتريك هنا اللي كاين في في ا ماشي هو اللي كاين عندي هنا في لو بول بي. يعني هنا كاين واحد الفرق في الجهد الكهربائي، كاين واحد الاختلاف. هذا الاختلاف هو اللي غيعطينا واحد لا طونسيون الكتريك اللي في هذه الحاله يو ا بي. دونك اشنو كتساوي لنا هاد لا طونسيون الكتريك يو ا بي؟ دونك لا طونسيون الكتريك يو ا بي الا بغيت نحسبها، دونك غنستخدم لا رولاسيون يو ا بي ايغال في ا موان في بي. داكوغ. دونك في ا قلنا سي لو بوتنسيال الكتريك او بوان ا، في بي سي لو بوتنسيال الكتريك او بوان بي. دونك الا بغيت لا طونسيون او بورن دو ديبول، دونك غادي نجي غندير لا ديفيرونس في ا موان في بي. متفقين؟ يعني مثلا الا جينا في شي اكزرسيس باغ اكزومبل، عطيتك ان ديبول، هذا هو الديبول ديالي، وهادي مثلا لو بوان او وهذا لو بوان اف، وقلت لك كالكولي لا طونسيون يو اف او. اشنو غتكون هاد لا طونسيون يو اف او؟ غتكون هي في اف موان في او، تو سامبلومون. سي بون. دونك فهموا القضيه؟ داكوغ. دونك دابا كومون ريبريزونتي هاد لا طونسيون الكتريك؟ لان لا ريبريزونطاسيون ديال لا طونسيون الكتريك شي حاجه اللي امبورطون دون ان سيركل، ولا بد من نعرف ريبريزونتي لي طونسيون او بورن دان ديبول. دونك الا خدينا مثلا هنا لاحظ معايا لا فلاش، دونك يو ا بي، دونك لا فلاش الا شفنا دو بي ديالها او بيان لو سومي ديال هاد لا فلاش هادي، لا تيت ديالها فين تيشوف il est dirigé vers le point A. صافي. يعني ملي تنقولوا يو ا بي لا فلاش خاصها تكون كتشوف في هذا لو بول ا. يعني مثلا الا عطيتك ان اوت اكزومبل، جيت درت لك واحد ديبول مثلا هو هذا ان ديبول، انا مثلا غنسميها سي وانا غنسميها مثلا دي. دونك هاد لا طونسيون هادي شنو غتكون سميتها؟ دونك هاد لا طونسيون تكون سميتها يو سي دي. مفهوم القضيه ديالي؟ داكوغ. دونك هادشي اللي خصني نكون عارف في هاد البروميير بارتي. Donc, je les choses vers. Donc, la tension électrique, c'est une différence de potentiel. Pour représenter la tension électrique, on utilise le vecteur, le flèche. D'accord? Mais on la tension, maintenant, UCD, là, on va dire flèche. Donc, tête d'ILA, tu chauffes le point C. Faut mettre à dire. D'accord. Donc, voilà un modèle pour bien comprendre cette notion de la tension électrique. Donc, il y a un modèle. Donc, on a deux récipients. Donc, le premier récipient représente la borne négative et le deuxième récipient représente la borne positive. Maintenant, il y a une pile. D'accord? Donc, là, qu'est-ce que vous remarquez? Le récipient, négatif, qui représente la borne négative, elle est remplie. Totalement, presque totalement remplie par l'eau. Là, elle est vide. Donc, entre les deux récipients, il y a un canal. Un petit canal. Donc, il y a donc la canal. Et là, forcément, il y a l'écoulement de l'eau de la borne négative vers la borne positive. De le récipient vers le récipient. Donc, هذا l'écoulement ديالو ممكن نعتبروه هو لو كورون. داكوغ. ممكن نموديليزيو بان لو ديبلاسمون ديال لي شارج لي زالكترون هو في هذه الحاله هو لو. دونك علاش لو غيمشي من لا بورن نيجاتيف فيغ لا بورن بوزيتيف؟ با لو كونترير، كار il y a une différence de potentiel. Est-ce que vous remarquez? Donc هذه هي لا ديفيرونس دو بوتنسيال. دونك غناخذ هذا لو فوليوم كامل، غنقسم له هذا الفوليوم اللي عندي هنايا، غتعطيني لا ديفيرونس دو بوتنسيال. بمعنى كل ما كانت لا ديفيرونس دو بوتنسيال كبيره، كلما غادي لا دوغي ديال هاد ليكولمون غادي تكون كبيره. متفقين؟ مفهوم القضيه هادي؟ دونك سي لو ميم برانسيب اللي كيوقع عندنا هنايا في هاد لو ديبول. غير غادي نرومبلاسيو لو بار لي زالكترون لي بورتور دو شارج. متفقين؟ ونغوبريزونتيو هاد لي ريسيبيون بار لي
potentiel électrique. شافقين donc هادشي اللي كاين في هاد لا بارتي. donc في deuxième partie غادي نشوفوا comment mesurer la tension électrique وشنو هما les instruments de mesure qu'on peut utiliser.